ولا أنا. وأنا كمان. إنه ريحي. فما في داعي تعملي حتى audition. Light and sound. ما في حد. بس off you go. ولك أستاذ الرياضة مز. Hi ماما. فرح؟ أنا تسنيم أنا ما حكيت إشي، وهيني عندك وأنت بتجنني جد. Please ما تحكي ل auntie. روقي فرح، آخر همي هاي القصص. Chill. That doesn't include likes and مش مشكلة بنحلها. هاي تسنيم ما تطلعي. ورجيهم ايش رح نعمل. عرفتي إشي عن سارة؟ No. ما حكيتي معها بعد اللي صار؟ لا فرح، طبعا ما حكيت معها، مش ناقصني الناس تفكرني زيها. بتعرفي إشي تسنيم؟ مش مصدقة إني رح أحكي هيك، بس صار لازم تعرفي إنه أنتي مش محور الكوكب، والدنيا ما بتدور حواليكي، في ناس غيرك بهالعالم. دايما بتعامليني كأني وحدة هبلة وعبيطة ما بفهم. ولا مرة عزمتيني على إشي، ودايما مطنشتني وما عمرك حتى سألتي عني. ومع هيك بحاول أضل أتصرف طبيعي وبضل أبرر لك، بس هذا ما بيعني إنه اللي بتعمليه ما بضايق، لأنه بضايق وكتير كمان. اللي صار مع سارة كتير بحزن، وبدل ما تكوني واقفة جنبها وهي بحاجتك، شو عم تعملي؟ قاعدة وقلقانة بحالك، شو الناس رح تفكر عنك انتي؟ بتعرفي إشي؟ هالمرة أنا اللي ما بدي أكون صاحبتك، لأنه ما بلزمني صاحبة أنانية زيك. طيب كيف كانت البروفا؟ كانت منيحة. منيح. لو كنت نغمض عيني وتاخذني الأحلام من ايديا، نعلى ونحلق في سما جديدة وننسى الوجايا. لو كنت نسافر في خيالي، نزرع ونبني قصور وليالي يكبر فيها الحب وآمالي ونمحي الآلام. دنيا. فينا أحلاما أحلام، وعم الظلام والآن نيام في كل القلوب. لو كنت نغمض عيني وتاخذني لأحلام من ايديا، نعلى ونحلق في سما جديدة وننسى.